هاي هلا بنعمل ال inverse Z transform لنفس ال function. فال function كانت y of z 0.2 z z minus 1 z minus 0.5. هل هاي function ولا block diagram؟ المعلومات اللي معطاه بالسؤال ما بقدر اعرف اكثر من هيك. هو قال لي هلا هو كونه حطها y of z كانه عم بيوحي لي انها ما حطها g of z، بس كان بالامكان يكون في g of z بتشبه هاي، مش هيك؟ شو قلنا حتى بال Z transform كمان ال signal وال block indistinguishable. هلا حتى اعمل partial fraction expansion في شغله رح نعملها مختلفة شوي، رح نجهز ال Z هون لانه بدنا ال Z تكون في المقام لما يطلع معي. فراح اقسم هون على Z، رح تصير هاي 0.2 على Z minus 1 في Z minus 0.5. رح نعمل partial fraction expansion بنفس الطريقة اللي بنعملها، رح اخذ A على Z minus 1 plus B على Z minus 0.5 وتساوي Z minus 1 في Z minus 0.5. نقسم على هون بصير عندي A Z minus 0.5 زائد B في Z minus 1. رح نضرب الطرفين في Z minus 1 Z minus 0.5، فرح يصير عندي A Z minus 0.5 plus B Z minus 1 تساوي 0.2. أي value of Z لازم يكون صحيح. لو حطيت الآن Z 1، نعم، علي صوتك. هاي قصدك هون نزلت ال Z انا هون في سبب، هلا بتشوفوا ليش. لانه لما يطلع الجواب معي وفيش Z فوق برد برجع ال Z فوق، فبصير اسهل اني اعمل inverse. هاي بس من المعرفة السابقة ما بتبين معك. فاحنا عم نجهز لانه عارفين الشكل راح يطلع هون. احنا الشكل اللي بدنا اياه ما بدنا يكون 1 على Z minus 1، بدي اياه يكون Z على Z minus 1. بدي هون يكون في Z وهون Z، لان هيك كل ال transforms تبعتي. زي ما كنا بال Laplace transform نقول بدنا شيء يطلع 1 على S plus A، مش هيك؟ ما كان بدنا S فوق. فهدول هلا هاي identical. لو حطينا هلا set Z بتساوي 0.5، شو بيطلع معي؟ 0.5 minus 0.5 0، 0.5 minus 1 بصير عندي minus 0.5 B بيساوي 0.2. اذا B شو بيساوي؟ minus 0.2 على 0.5، قديش تطلع يعني؟ 0.4، مش هيك؟ 0.4. وبعدين set Z بتساوي 1، بصير عندي 1 ناقص نص بصير نص A تساوي 0.2، ف A بتساوي 0.4. فبتصير هلا هاي تساوي 0.4 على Z minus 1 ناقص 0.4 على Z minus 0.5، وهاي تساوي 1 على Z على Z. هلا رجع ال Z و Z، okay. هلا صاروا هدول بشكل مناسب اني ارجعه، وهاي اظن بتطلع معنا integrator، مش هيك؟ Z على Z minus 1 هي integrator، فبتصير عندي هاي Z على Z minus 1 مضبوط، بتصير عندي Y N of T. احنا بدنا نرجعها. طيب بدي ارجعها لل time domain، فبصير عندي هون Y N of capital T بتساوي 0.4. هلا هذا عبارة عن exponential، مش هيك؟ general exponential. خلينا نطلع على الجدول، ايش حطينا احنا الجدول لما عملنا العلاقة بينهم؟ لما حطينا F of Z بتساوي Z على Z minus 1، ايش كانت F of S؟ مش كانت 1 على S لهاد؟ 1 على S راح تصير اللي هي بتصير F of T بتصير U of T، و F N of capital T بتساوي U of N capital T. فهاي بتتحول ل step function، مضبوط؟ يعني اذا بدنا نكون دقيقين هون راح نحط step function هون، وجوا هون بكون في عندي 0.4 minus عندي هلا هذا اللي هو بتتذكروا حطيناه كان ال exponential، general exponential كانت P، فراح تكون P للقوة N، و P بالحالة هاي هي 0.5. 0.4 مشترك بينهم الاثنين، فبيطلع هذا U of T 0.4، وجوا بكون عندي 1 minus 0.5 هو N، وهذه اللي هي Y N of capital T. هاي خلص بعتبر انها N صحيحه لل values، فهذا صار شكل ال signal. ايش هاي شكل ال signal لو نطلع عليها نرسمها؟ هاي كانها 1 minus exponential للزمن، مضبوط؟ هلا احط مثلا هون، خلينا نحط هلا N بتساوي 0، Y of 0 T 0.5 للقوة 0 1، 1 ناقص 1 0، فتكون هاي 0. 1 T بتساوي، حد يحسبها عنده على الحاسبة، 0.5 للقوة 1، 1 ناقص 0.5 نص، نص في 0.4 بيطلع عندي 0.2، 1 2 capital T، 1 3 capital T، 2 capital T شو بتصير؟ 0.5 تربيع ربع، 1 ناقص ربع 3 ارباع، 3 ارباع في 0.4 ايش بتصير؟ 0.3، مظبوط؟ مظبوط هيك؟ واللي بعدها اظن بتطلع كمان 0.35 اللي هي نفس القيم اللي موجودة هنا. هلا هذا اذا اطلعت عليها هاي ال function، هاي ال function مظبوط، مش هاي response ل first order system؟